بينات بين نقص الفيتامين دي هو مسؤول في عدد الوفيات 57% اكثر من كاع الانواع ديال الامراض. 57% اكثر ديال الوفيات. هذه الدراسه اللي دارت كبيره في بريطانيا. ثلاثه ديال الباحثين خصني في الفيتامين دي في بريطانيا تثبتوا بين الفيتامين دي الا طلعوها في بريطانيا الساكنه البريطانيه تعرفوا بريطانيا ما عندهمش الشمس بزاف داكشي علاش عندهم مشاكل الفيتامين دي غيقدروا يعتقوا 22,000 حاله وفاه من داء السرطان. والدراسه الاخرى اللي بينات المخلفات ديال الصحه على الفيتامين دي فهي واحد الدراسه دارتها واحد المنظمه سميتها دي اكسيون كاينه في الولايات المتحده وثبتات الا كان عندنا لو طو هبط قل من 10 وطلعناه ما بين 50 و 70 ونذكروا الناس شنو هو لو طو الفيتامين دي العادي فخصها تكون ما بين 30 حتى 100 وحده دوليه. فإذا كان عندنا قل من 10 وطلعناه ما بين 50 و 75 شنو تنربحوا في الصحه ديالنا؟ ف 50% في الازمات القلبيه اللي تنربحوا، 50% في السرطان ديال الدم، 50% ديال هشاشه العظام، تقريبا 60% في مرض الضيقه، حتى 70% في داء السكري من النوع الواحد اللي هو تنعرفوه تيكون وراثي اللي تضربوا الانسولين من الدقه الاولى. هادشي علاش اليوم الناس ديال الاختصاص كيقولوا بان الفيتامين دي فاتت المستوى ديال الفيتامين بل كيعتبروها هرمونه، اي انها عندها تاثير على العديد من الوظائف في الاعضاء والاجهزه بالجسم ديالنا ويمكن لها تعالج واحد العدد من الاصابات اللي كتبان عند الانسان. دابا كنقولوا بان لا فيتامين دي تقدر تعالج السرطان، على الاقل تعالج السرطان ديال الثدي، على السرطان ديال الكولون ديال المصران الكبير وديال البروستات اللي تقريبا عندها الكفاءه باش كتدخل لهذوك الجين لي جين ولا لي كروموزوم ولا لي جين كنسميهم البصمات الوراثيه ديالهم وكيبدل كيقدر يموديفي باسكو هي هرمون موديلاتريس. الانسان مكون من خلايا، من الملايير ديال الخلايا وكل خليه وعندها الماده الوراثيه ديالها، وهذه الماده الوراثيه هي اللي كتضبط النوع ديال الخليه ولاش كتلاقى والتحول ديال هذه الماده يمكن يعطي السرطان. الفيتامين دي عندها القدره انها ما تخليش خليه سليمه تحول وتولي خليه سرطانيه. الفيتامين دي كما سمعنا عندها علاقه مع جهاز المناعه والاشكال ديال هذه الصله كثيره. الفيتامين دي عندها واحد اختصاص فريد من نوعه وهي كتدخل كاينين في المناعه كاينين بحال كنقولوا صفوف. كاين الصف الاول اللي كنسميوه اونتي انفلاماتوار ضد الالتهاب، وكاينين لي برو انفلاماتوار لانه باش غادي ندافع عليك يا اما انا غادي نهبط غادي نوقف هذاك الالتهاب ونبعدك على الالتهاب ولا نقتل هذاك الالتهاب. الوغ اونتي انفلاماتوار غادي نحاول نلقى وسيله باش نحافظ عليك باش هذيك الانفلاماسيون ما تجيكش، ولا عندي اختصاص لانه كاينين هرمونات اللي تما سي دي سيتوكين اللي الاختصاص ديالهم يقتلوا الفيروس يقتلوا البكتيري ولا يقتلوا حوايج اخرين ولا لي تي ان اف لي تيومور نيكروس فاكتور حتى هما كيقتلوا. الوغ هي شنو كدير؟ هي كتهبط هذوك اللي كيقتلوا كي سون لي برو انفلاماتوار كتهبطهم كتهدنهم وكتطلع لي زونتي انفلاماتوار، وبهاد المساله كتقدر تخليك نتايا في واحد تحافظ عليك بواحد المساله. الانسان في الجسم ديالو عنده خلايا في جهاز المناعه المهمه ديالهم وانهم كيقتلوا كل عنصر بحال البكتيريات الميكروبات والفيروسات اللي يمكن يدخلوا للجسم ويحاولوا يضروا هاد الخلايا اللي كتقتل. هذا الشيء محتاجين باش يديروا خدمتهم ومزيان محتاجين الفيتامين دي اللي كتجي من الشمس ولا من الماكله اللي كنسالكوا. الفيتامين دي فيها انواع. حاجه اخرى اللي خصنا نعرفوا الناس وهي كاينين جوج ولا بالاخص الاطباء كاينين جوج نوعيات ديال لا فيتامين دي. لا فيتامين دي 2 ولا فيتامين دي 3. لا فيتامين دي 2 كتسمى ليرغو كالسيفيرول، لا فيتامين دي 3 كتسمى لو كور كالسيفيرول. لا فيتامين دي 3 موجوده باش تعالجك والمسائل الاخرى، خصها درجه اخرى من دي 2 باش تعالج دي 3. ولا عطينا الناس بزاف ديال دي 2 وي كاينه واحد النسبه ديال لا توكسيسيتي يعني تقدر تاذي الانسان. وشنو الحاجه الوحيده اللي كنقولوا لا توكسيسيتي وهما هما الكلاوي، الحجر في الكلاوي لي كالكول غينو لان كيولي بزاف ديال الكالسيوم كيبقى يتكفى. الحجر في الكلاوي كيصيب 5% من سكان العالم 3 المرات عند الرجال اكثر من النساء. الاسباب ديال هذا المرض كثيره، الكالسيوم وحده منها. اشنو هي النسب ديال الفيتامين دي المسموح بها واشنو هي النتائج ديال هذا الشيء على الصحه ديال الانسان؟
دابا الكثره ديال الفيتامين دي يمكن لها حتى انا واحد التاثير على السمنه ودير واحد ليفي انفيرس، حنا تنسميوه ليفي بومغونغ، ترجع عليك هذيك الفعاليه اللي تتبغي ملي تتفوت. طبعا عاوتاني على لي ميسكل الا زدتي لا فيتامين دي عاوتاني خطر على الصحه ديالك، لان حتى هما عاوتاني هذوك ليفي فعاوت ما يكون اون ستابيليزاسيون ديال لو موسك، لا كونتراكتيليتي ديال لو موسك تنمشيو في ليفي انفيرس، لو موسك الى اون كونتراكتيليتي اكثر من اللازم. لا ميم شوز في لو كور، الا زدتي اكثر من اللازم لي تاكيكاردي كاردياك. اذا لا فيتامين دي راه الطبيب هو اللي خصو يدير التشخيص واش كاين هذاك النقص، وبهذاك التشخيص كاين واحد الادويه، واحد الكميه ديال الادويه اللي خصك تاخذ في واحد المده معينه ديال الزمن. لسبب ما الناس كيحتاجوا الفيتامين دي اذا كيمشيو على الطبيب، والطبيب هو الوحيد اللي يمكن يقول شحال المقدار ديال الفيتامين دي اللي خاصني ناخذ. وهذا الشيء مهم، لانه ناخذ الفيتامين دي بلا استشاره طبيه بلا ما نعرف واش عندي نقص ولا لا، هذا مشكل. لاحظنا مثلا كاين نقول لك يمكن 50% ديال الناس اللي كيجيو كيكونوا ديجا داروا تحاليل وخداو التريتمون ديالهم، ولكن لو وقع المشكل اللي كيوقع من بعد ما كيكونش عاوتاني مراقبه. بزاف مثلا المرضى كنقول لهم واش درتي فيتامين دي تحلى شي مره، كتقول لك راه درتها ولكن ما فوقعش، درتها عندي عامين. الناس غالطين بزاف حيت فيتامين دي ماشي تاخذها مره واحده تخدم لك حياتك كلها، خاصنا على طول العام كنديروا اون دوز دو شارج في الاول باش تطلع لينا في ستوك فيتامين دي مي كيكون خاوي لادنى حد، ومن بعد خاصنا نديرو ان كونترول ديال لو تريتمون ديالنا سيغتان مومون، من بعد دير او موان اون فوا بار، ولكن تكون اون دوز من بعد دوز دو شارج تكون ريغوليير كوم دوز دونتروتيان، لان اون فوا نحبسو لا فيتامين دي غادي ترجع تنقص، وبيان سور نفس المشاكل غادي يكونوا. دونك فيتامين خاص تكون المراقبه ديالها ريغوليير. الاشكال ديال الفيتامين دي اللي كتباع في الصيدليات على شكل دواء كثيره ومتنوعه، الفيتامين دي على شكل حبوب، الفيتامين دي على شكل سائل الى اخره، ولكن كتبقى الفيتامين دي اللي كتجي من مصادر طبيعيه الاهم بحال الشمس ولا المواد الغذائيه اللي كنستهلكوا. اهم نقطه باش نطلع الفيتامين دي هي تعرض لاشعه الشمس، فهذه نقطه مهمه اللي خصنا نذكروا عليها. فالعادات ديالنا تبدلوا، تمشيو للخدمه في الطوموبيل، توقيت مستمر تنبقاو في البيرو النهار كامل، الوليدات تيبقاو في المدرسه النهار كامل، ما بقاتش داك النقطه ديال تنلعبوا في الزنقه، تنجريو في الشمس، تمشيو للبحر، تمشيو للغابه. فتيلزمنا 10 دقائق ديال الشمس في اليوم، تضرب على الجلد بين الساعه الواحده والساعه الثالثه، تضرب ديريكتومون على الجلد. اذا ضربتني هي في المفارق من المفرق اليد راها كافيه، لافون برا راها كافيه، ولا نصف ساعه 2 مرات في الاسبوع. وهذه هي النقطه اللي تاكد عليها، حيت ثلثين الفيتامين دي الاشعه ديال الشمس. واليوم تنلاحظوا مالوغوزمون تنلاحظوا بان حتى البالكونات ديالنا رجعنا تنشدوهم، الوغ بالعكس على برا الناس تيخرجوا للبالكون وكيكون عنده غير طريف صغيور تيجلس فيه، حنا الالومنيوم تنشدوهم كاملين وتنديروا الجاج فمي باش الناس ما يشوفوناش. وما نساوش بان كل متر من بعد الدجاجه 50% ديال الاشعه هبطات، تدير غير سير مترين مورا الدجاجه راه ما تنشدش كاع الاشعه الفوق بنفسجيه. الفيتامين دي انواع، سمعنا الفيتامين دي 2 وسمعنا الفيتامين دي 3. الفيتامين دي 2 وهي كتنتج من النباتات، والفيتامين دي 3 وهي مصدر ديالها حيواني. نزيدو نسمعوا على الشمس، الفيتامين دي، المده ديال التعرض وكيفاش نستافدوا من هذا الشيء. المشكل الاخر اللي خصنا نشيرو ليه هو فوقاش يمكن خصنا نتعرضوا للشمس وتكون مفيده لينا، بلا بيان سور خصنا ناخذ بعين الاعتبار امراض اخرى اللي بحال الكونسير ديال الجلد، اللي بزاف ديال الاطباء ديال الجلد كيقولوا كينصحوا العكس، كيقولوا للناس ما خصكمش تعرضوا للشمس. دونك خصنا نلقاو واحد الحل وسط ما بين الطبيب روماتولوج اللي كيقول لك خصك تعرض للشمس، والطبيب ديرماتو اللي كيقول لك ما تعرضش للشمس. الحل ان خص بيان سور الشمس فاش كتكون كنستافدوا منها اكثر ما بين 11 حتى ل 2-3 العشيه. بيان سور الانسان كتكفينا ما بين 10 15 حتى 20 دقيقه، ونعرضوا واحد الثلث ديال الجسم، مثلا حد المرفقين وحد لي جونو، باش تكون كافيه، باش تكون عندنا واحد الكميه معينه ديال الفيتامين دي. بيان سور ناخذ بعين الاعتبار، نردوا البال على الحرق، ما يضرناش راسنا، نهبطوا الراس الى اخره.
الفيتامين دي مهمه وسمعنا وعرفنا علاش، ولكن النقص ديالها هاد السنين الاخيره ولا مشكل حقيقي، وماشي غير في المغرب ولكن في العالم كله. هذا النقص سبب في العديد من الامراض سمعنا على البعض، والاطباء هما الاولين اللي كيلاحظوا هذا النقص. حنا عندنا الناس ناقصين بزاف الفيتامين دي، فكيفاش يمكننا نداويو هاد الناس؟ بسيطه، فتنعطيوهم جرعات ديال الفيتامين دي، ولكن خصنا نعرفوا بان خصنا نعطيو الفيتامين دي 3 ماشي الفيتامين دي 2، حيت واحد الايامات كانوا تعطيو الفيتامين دي 2. باحثين النرويجيين ثبتوا لينا بان الفيتامين دي 2 تتهبط الفيتامين دي 3، تطلع الفيتامين دي 3 قل من الفيتامين دي في الدم، قل من الفيتامين دي 2. دونك خص تكون اولا الفيتامين دي 3 لا دوز فما بين تنقولوا ما بين 4000 حتى 6000 وحده دوليه، وما نخافوش من لوفر دوز. فالدراسه تثبت حتى 40000 دقه واحده وما كاينش تسمم على الذات، لو طول دو توكسيسيتي مرتفع بزاف، معناه باش نخافوا. ويمكن لنا نزيدوا معاهم الغذاءات والتغذيه اللي فيهم الفيتامين دي بزاف. فشنو هما؟ ببساط راس الحربه او اغنى ماكولات الفيتامين دي هو زيت كبد واحد الحوت سميتو القد، ليل دو فوا دو موري. دابا تنلقاوه كبسولات في الصيدليات موجود. فتيليه السردين، حنا عندنا موجود الثمن مناسب. تيليه السومون، لا ترويت، وما نساوش حتى البيض فيه فيتامين دي الاصفر ديال البيض. فإلا خديت من 4 حتى 5 البيضات في الاسبوع تنعطي النسبه ديال فيتامين دي الذات ديالي. ويمكن ننسى الكوليسترول، باسكو الدراسات تثبتات بان البيض ما تيطلعش الكوليسترول، فتثبتات بان حتى 6 البيضات في الاسبوع ما عنده حتى شي حد على نسبه الكوليسترول في الدم. قلنا بان الثلثين ديال الفيتامين دي كتجي من الشمس، الثلث ديال الفيتامين دي كيجي من الماكله. اذا الانسان في الحياه اليوميه ديالو خاصو يلقى داك التوازن بين هاد جوج مصادر ديال الفيتامين دي، اش كناكلو والنمط ديال الحياه ديالي. خاص الجسم ديالنا يتعرض يوميا للاشعه ديال الشمس في اوقات معينه في النهار، نبدل بعض السلوكات ديالي في الحياه ديالي الى اخره. حنا ما عندناش مشكل مع الحاجيات ديال الفيتامين دي، عندنا مشكل مع الاعداء ديال الفيتامين دي. شكون اللي كيسرق لنا الفيتامين دي؟ مثلا الملح وخاصه الصوديوم. نعرفوا عنصر الصوديوم كاين في جميع المواد المصنعه الان. عنصر الصوديوم من العناصر اللي كتسرق لنا الفيتامين دي. عاد كنزيدوا عليه المونوصوديوم جلوتامات. هذا المونوصوديوم جلوتامات اول حاجه بعد كقوس هو يدمر واحد المنطقه في الدماغ اللي كتعطينا الشبع. كتقول لك راك شبعتي، كيمشي كيدمرها، كتبقى كتاكل. الناس دابا باش كيشبعوا؟ ماشي بعمل هرموني، كيشبعوا بالتخمه، كيبقى ياكل حتى كيعمر عاد كيشبع. مع العلم اننا حنا خصنا نشبعوا باش بعمل هرموني، الهيستامين، الجريلين، الليبتين، الوغ كاملين هذه هرمونات اللي كيتحكموا لنا في الحاله ديال الشبع ديالنا. اذا حنا نحن امام مشكل ديال اعداء الفيتامين دي، ماشي نقص في الحاجيات ديال الفيتامين دي. الوغ الاعداء ديال الفيتامين دي جميع المواد المصنعه دابا، الحلويات وخاصه السكر، واستعمال الملح، واستعمال المونوصوديوم جلوتامات، واستعمال هذه المحفزات، الملونات. هذه المواد هذه كامله هي اللي كتنقصنا الفيتامين دي. علاش؟ لان كديرنا واحد الحموضه في الجسم، واحد لاسيدوز. الجسم كيضطر معها يجيب واحد الماده باش يعدل هذه الحموضه. شنو كيجيب؟ كيمشي للعظام كيجيب الكالسيوم. هي عندك هشاشه عظام. عندك الملح بنسبه كبيره، عندنا بلوكاج غينال. ملي كيتبلوكاو لنا لي غان كيتبلوكا واحد الهرمون سميتو الاو بي او، لي ريتروبويتين. ولي ريتروبويتين هي اللي كتمشي للنخاع العظمي كتصنع لك الدم، هو عندك فقر الدم. هذاك الكالسيوم اللي عندنا في الجسم ديالنا كناكلوه باش يستافد منه الجسم في تعديل هذه الحموضه، خاصو ينقص من واحد الفيتامين اللي هو كيفيكسي ذاك الكالسيوم. كينقص الجسم الفيتامين دي عن طريق انقاص ماده الكوليسترول. الوغ شوف هذه الدوره هذه الجسم كامل كيدخل فيها. اذا حنا امام مشكل كبير فيما يخص التغذيه. الوغ نمط العيش اللي كنعيشوا حنا دابا هو نمط غادي ضد الحاجيات ديالنا ديال الفيتامين دي، والعدو الاول ديال الفيتامين دي هو نمط العيش. والنقطه الاخيره هو لو ستريس. علاش؟ لان لو ستريس كيطلع لنا هرمون. لان لو ستريس كاين القلق اللي كتخاف، هذا الادرينالين. كاين القلق اللي كيكون مستمر هو الكورتيزول. الوغ ملي كيكون الكورتيزول طالع في الجسم ديالنا عندنا نقص مباشره في الفيتامين دي. الوغ القلق يسبب نقص فيتامين دي، وفيتامين دي يسبب القلق. نعم. في هذه الحلقه سمعنا عن الاهميه ديال الفيتامين دي بالنسبه للجسم ديال الانسان، وشنو هي الادوار ديالها المختلفه. مهمه للعظم، مهمه للقلب والشرايين، مهمه للدماغ، مهمه بزاف ديال الحوايج. سمعنا على النقص ديالها، اش يمكن يدير الاختلالات، والنتائج بطبيعه الحال هي ظهور امراض يمكن تكون خطيره. شفنا كيفاش ان الفيتامين دي كتاثر على الخليه بطبيعه الحال على الجسم كله. عرفنا على شحال محتاجين كل يوم من قياس ديال الفيتامين دي للجسم ديالنا. سمعنا كذلك على المصادر ديال الفيتامين دي اللي هما الشمس والمواد الغذائيه اللي كنستهلكوا. شفنا كيفاش ان الشمس كتذوب الدهون وكتعطينا فيتامين دي.
شفنا كيفاش كيوقع الامتصاص ديالها على مستوى المصران. اذا نستهلك المواد اللي فيها الفيتامين دي، نتعرض للشمس، ونمشي مره على الطبيب باش نشوف واش عندي نقص في الفيتامين دي ولا لا. الفيتامين دي مهمه، بها يمكن نحميو صحتنا وصحه وليداتنا. الحلقه ديالنا على الفيتامين دي انتهت. الموعد ديالنا من هنا شهر باش نتعرفوا على موضوع جديد كيهمنا كمستهلكين. الى اللقاء.